responsable commercial TTS. TTS, c'est un laboratoire accrédité من l'État، معناها معترف به من الدولة، موجود في ال pôle technologique نتاع منزل الحرب في مستير. Donc TTS par rapport لزيت الزيتونة، donc حكاية الحقيقة بدات عندها سنين. أي إنسان يعمل production تاع زيت زيتونة و il vise de faire l'export لبرا pour vérifier la qualité نتاع زيت الزيتونة نتاعو، خاطر donc à la réception زيت زيتونة لبرا، أي واحد باش يقبل من عندك qualité لازم تكون حاجة certifiée ذات جوده معينه. Donc انت قبل ما تريسكي انك انت تبعث حاجة ماكش متاكد منها، tu dois faire la vérification déjà في تونس. Pour assurer la vérification هذا تخدم مع TTS. TTS عندها des nouveautés في tout ce qui est en relation avec حاجات تبع زيت الزيتونه، كيما نحكيو على les traces de pesticides، tout ce qui est علاقة مع les traces هذوما. TTS donc خذات l'initiative انها هي تكون اول laboratoire في تونس يخدم les traces هذوما. Donc les producteurs نتاع زيت الزيتونه كانوا قبل يخرجوا les échantillons تاعهم لايطاليا والمانيا باش يخدموا الحاجات هذوما. Donc TTS elle a pris l'innovation في تونس باش تخدم حاجة كيما هكاك. Donc pour assurer la qualité تاع اي produit انت تصنع فيه، لازمك تتعامل avec un laboratoire يكون accrédité من الدولة باش يحدد لك الجودة نتاعو. شاركنا بشركة سفير véhicules بال chariot élévateur CHL، ال chariot الاول تو في البلاد. بدك تعرف في المعاصر العصرية تو لازم يكون فما آلة رافعة وال retourneur hydraulique. Donc شاركنا بالمنتوج هذا ولاحظنا اقبال نتاع اصحاب المعاصر، جاوا من كل بلاصه، من قروان، من ماتر، جاوا من سليانه، معناها المناطق الداخلية كل جات، فهمتني، حتى المناطق الساحلية. وان شاء الله تتعدى 4 ايام فيها حركة اقتصادية بالنسبة للفلاحه، وان شاء الله المعرض هذا ينجح، خاطر ماك تعرف ان شاء الله عنا عامين ما جاتش صابه كبيرة نتاع زيتون. ان شاء الله العام الجاي صبت المطر، ان شاء الله العام الجاي تكون فما صابه. احنا اليوم جينا للمعرض باش نكتشفوا ال producteurs شنو يعملوا، شنو نجموا هما يعاونونا واحنا نعاونوهم. لقينا برشا حاجات، يعني فما اللي يبيع produits agricoles، فما اللي يبيع les machines نتاع زيت الزيتونه، وفما زاد حتى اللي يعملوا l'export نتاع l'huile d'olive. خذينا des informations من عندهم، خذوا des informations من عندنا. En fait احنا nous sommes une start-up نعملوا traçabilité نتاع l'huile d'olive، اسمها Clever Harvest، basée في سوسة. هذه ال société هذه تنجم تعاون الفلاحة باش يتبعوا زيتهم من ال récolte حتى اللي يعملوهم في الدبابز، وكيكا تتحسن حتى الجودة نتاع ال produit. احنا عندنا المنتج نتاعنا زيت زيتونه محطوط في des sticks، دوزات صغيرة accessible للعباد الكل. اليوم ما عادش تشري دبوزه كبيره، اذا كان ما عندكش فلوس تنجم تشري دوزه صغيرة من عند اي عطار، من عند اي دجاج، من عند اي supérette. و on a démocratisé زاد العسل اللي ما عادش تشري بالحكه في الكبير، ولا نجموا ناخذوه في دوزات صغيرة نتاع 10 مليلتر. كيف كيف الشوكولا، ال pâte à tartiner chocolat blanc، هذوما الكل يساعدوا المواطن مع ال pouvoir d'achat الطايح اليوم باش ينجم يخلط ياخذهم ويشريهم و accessible à monsieur tout le monde. وان شاء الله c'est une تكون فكرة هذه جديدة في تونس مش موجوده، c'est une première الحق نتاع ربي، فهمت؟ ان شاء الله ننجحوا بها. لقينا التشجيع من المعرض، لقينا التشجيع من سيد المدير نتاع ديوان الزيت، ولقينا برشا تشجيعات، وان شاء الله نواصلوا على المنوال هذا بحول الله.